فلا إثم على مخطئ ولا على ناس ولا على مكره، بل ذلك مما رفعه الله عنا رحمة بنا. هذا موضوع ثالث يمر معنا في نفس المجلس في بيان مشهد من مشاهد رحمة الله عز وجل. ورحمة الله سبحانه وتعالى آثارها ومشاهدها من أوسع ما في الوجود، وهذا تصديق قول الله عز وجل: وسع ربنا كل شيء رحمة وعلما. وابن القيم في الصواعق موسى كلام حسن في آثار رحمة الله عز وجل في الخلق، وهذا فرع مما ذكرت لكم من علم الأسماء الحسنى. فإن اسم الرحيم والرحمن لو أراد الإنسان أن يتكلم فيه بما يشهد من آثاره في الشرع والوجود لاحتاج ذلك إلى وقت كثير، وإذا كان هذا في الكلام المعبر به فكيف ينبغي أن يكون في القلب المدرك له؟ كيف ينبغي أن يكون شهود هذا المقام في القلب الذي يدرك هذه الأشياء من رحمة الله سبحانه وتعالى؟ ولهذا جل علم الاعتقاد لما فيه من تعريف الخلق بربهم سبحانه وتعالى. علم الاعتقاد يدل الناس على معرفة الله، لكن ليس كما يدرس الآن علم الاعتقاد، قال الأشاعرة وقال المعتزلة وقال كذا وقال كذا. هذه علم الملل والفرق، وهذه تؤخذ آخرا ولا تؤخذ أولا يؤخذ علم الاعتقاد كما جاء في الكتاب والسنة من تقرير معانيه وإيضاح حدوده وتفاصيل جمله، فإذا تغرغرت القلوب بها عقلت ذلك. وأما إذا لم تتغرغر القلوب بها تجدها تقع في جهل عريض فيما يتعلق بالاعتقاد. الآن كثير من الناس ينتسب إلى الدين والعلم تجد أنه في أمور الاعتقاد يضعف دينه واعتقاده وهو لا يشعر، يظن أن اعتقاده متين وأنه على عقيدة سلفية سنية صافية. العقيدة السلفية السنية الصافية ليست المعلومات، العقيدة السلفية السنية الصافية ما يجده الإنسان في قلبه من الحقائق الإيمانية، هذه العقيدة السنية الصافية. أما تجد الإنسان تقع منه أمور عظام فيما يتعلق بكلامه أو بفعله ثم ينسب نفسه إلى العقيدة السنية الصافية. العقيدة السنية الصافية ليست سهلة. قال رجل لما وعظ الملك عبد العزيز رحمه الله، قال له الملك عبد العزيز: ادعو الله أن يعاملنا بعدله. فقال ذلك العالم بالله، قال: لا تقل الله يعاملنا بعدله، فإنه لو عاملنا بعدله لهلكنا، ولكن قل الله يعاملنا بفضله. شوف كم كلها فيها لام وهاء وباء، يعني حرفين، عدله العين والدال وفضله الفاء والضاد. لكن الذي يعرف حقيقة العقيدة لا يقبل بمثل هذا. ولذلك من شواهد هذا أن شيخنا فهد بن حمير رحمه الله تعالى كان أستاذا للعقيدة في جامعة الإمام. لقيه بعض الإخوان عند بابه وهو قد أراد السلام عليه وهو يريد أن يدخل، فسلم عليه، فسأل الشيخ الإخوان عن حالهم، فقال أحد الإخوان مريدا تطيب خاطر الشيخ وأداء حقه عليه، قال: نحن بخير ما زلت أنت وأمثالك فينا. فقال له: لا تقل هذا، فإنكم لا تزالون بخير ما دام التوحيد فيكم. شوف هذا اللي يعرف الله عز وجل، يقول أنتم بخير ما دام التوحيد فيكم، حنا خلق نموت ونحيا، ولكن إذا بقي فيكم التوحيد يبقى فيكم الخير. إذا ذهب منكم التوحيد فإنه يذهب منكم الخير. قال أحد المسؤولين رحمه الله للشيخ صالح بن فوزان وفقه الله وقد رآه بعد غياب طويل، قال له ذلك المسؤول: يا شيخ صالح لمن تتركوننا؟ لماذا ما نراكم إلا قليلا؟ قال: نترككم لله، فإن أطعتموه استغنيتم عنا، وإن عصيتموه لم ننفعكم. هذول الموحدين، هذول اللي يعرفون العقيدة. بالعقيدة المعلومات، ثم في التويتر تشوف ما يخالف العقيدة. هذه العقيدة الحقة التي تملأ بها القلوب وتذوق حلاوتها وتعرف أن العقيدة هي التي تقربك إلى الله عز وجل، تجعلك صافي القلب طاهر النفس حلو السريرة، فيجد الإنسان لذة العقيدة المعرفة بالله عز وجل والمعظمة لحقه. وأما المعلومات، وأهل السنة والجماعة يثبتون الأسماء والصفات، والأشاعرة يثبتون الأسماء وسبع صفات ويؤولون الباقي، والمعتزلة يثبتون الأسماء وينفون الصفات، والجهمية ينفون الأسماء والصفات. وأنت في قلبك مع من؟ دعك من لسانك، أنت في قلبك مع من؟ كم من إنسان لا يعامل الله عز وجل بالصفات الإلهية،
وإنما يعامل ربه سبحانه وتعالى بالعلم الظاهر، لا يرقب في المؤمنين إلا ولا ذمة ولا رحمة ولا شفقة ولا خوف، وينتسب إلى قسم العقيدة، ظنا أن الانتساب إلى قسم العقيدة يجعله صاحب عقيدة سلفية. صاحب العقيدة السلفية الذي يرعى الله أعظم من رعاية الخلق، ويخاف الله أعظم من خوف الخلق، ويقول أمام الله ما يقول أمام الخلق، فليس عنده سر يخفيه، فهو يعامل الخلق بما يريده الله ولا يعامل الخلق بما يريده الخلق، فقوله للحاكم كقوله للمحكوم، وقوله للقريب كقوله للبعيد. هذا هو الصادق مع الله عز وجل. فينبغي أن يطلب كل واحد منا هذه العقيدة. هذه العقيدة لا توجد في حضور مجالس الواسطية ولمعة الاعتقاد والحموية والتدمرية. هذه العقيدة توجد إذا كنت وحدك مع الله سبحانه وتعالى. إذا الإنسان جلس يحاسب نفسه في مجلس يخلو به مع ربه سبحانه وتعالى يجد هذه العقيدة التي تقربه إلى الله سبحانه وتعالى. وينبغي أن يكون للعبد من نفسه مقامات يخلو فيها مع الله سبحانه وتعالى، يحاسبها ويعاتبها ويلومها ويعنفها ويردها عن غيها ويذكرها بما يجب عليها. وكان بعض السلف يستحبون أن يكون هذا كل يوم، وإذا حرم الإنسان من ذلك لأجل كثرة الشواغل فلا أقل من أن يخلو بنفسه مع ربه في يوم الجمعة. وكان من مضى من الصالحين يكون يوم الجمعة لهم مقرب إلى الله عز وجل، والآن أكثر الناس يوم الجمعة يبعدون فيه عن الله عز وجل بما يستجد لهم من المعاصي ليلته. وأما من سلف تجدهم طول يومهم في يوم الجمعة مع طاعة لله سبحانه وتعالى، ويقع منهم من الطاعات ما يظن الإنسان أن هذا من المجازفات، ولكن الصادقين الذين يعرفون الأقبال على الله عز وجل يأتون بمثل هذا. فقد كان شيخنا عبد العزيز بن صالح بن مرشد رحمه الله تعالى المتوفى سنة 17 بعد 400 والألف عن 4 سنوات بعد 100 له ختمات في شهره، منها ختمة كل يوم جمعة يبدأ فيها بعد صلاة الفجر ثم يختم قبل صعود الخطيب على المنبر. ومثل شربة الموية، عندهم مثل شربة الموية، ولكن نحن لا نستطيع. لماذا؟ لأن حقائق ما في قلوبهم من العلم والمعرفة بالله عز وجل والاشتغال بما يقربهم غير ما علينا. نحن اغتررنا بهذه الدنيا وملنا إليها وركنا إليها، صار الإنسان يهتم بمظهره أعظم من عنايته بجوهره، فعند ذلك يحرم الجواهر ويشغل بالظاهر ويذهب عن مثل هذه المعاني. لكن نحن نسأل الله سبحانه وتعالى لنا جميعا أن يتداركنا برحمته، وأن يشملنا بعفوه، وأن يكلأنا برعايته، وأن يعيننا على أنفسنا. نعم.